السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة. كنتمنى تكونوا بألف خير. ما تنسوش تفعلوا الجرس والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله. اليوم غنتعرفوا على واحد لمحة زوينة بزاف اللي هي القصر على القصص القصيرة. زوينة بزاف. اليوم القصص بنعطيو واحد التعريف على القصة القصيرة أو القصة القصيرة هي سرد لأحداث واقعية أو خيالية، وقد تكون شعرا أو نثرا، وتروى بهدف إثارة اهتمام السامعين والقراء وإمتاعهم وتثقيفهم. وسنذكر في هذا المقال مجموعة من القصص القصيرة والتي تحمل الكثير من العظة والعبرة والحكمة، أنها تكون فيها العبرة والحكمة من جميع هذه الأشياء اللي هي زوينة بزاف. غنبداو بأول قصة اللي هي قصة زوينة وهي كتكون فيها العبرة وحتى ذلك كتستافد منها. أجمل القصص القصيرة هي أجمل القصص القصيرة. أجمل القصص القصيرة، واللي غنبداو بأول قصة اللي هي كان واحد راجل شكا رجل طيب وجعا في بطنه. شكى رجل إلى طبيب وجعا في بطنه، لأن راجل مشى على الطبيب وقال له راني ضرني كرشي. فسأله الطبيب ماذا أكلت؟ قال لي الطبيب اش كلتي؟ أجاب المريض قال ليه أكلت طعام فاسد. المريض قال لي أكلت واحد الخبز، أكلت ماكلة قديمة. فدعا الطبيب بكحل كي يكحل عين المريض، أن الطبيب جاب الكحل وبدا يكحل في العينين ديال المريض. استغرب المريض وقال المريض قال تمالو هذا واش هبل؟ إنني أشكو لك ألما في بطني وليس في عيني. قال لي المريض أنا راه ماشي مريض، واش أنا كنقول لك أنا راه مريض في كرشي وانت كتقلب لي في عيني وكتكحل لي في عيني. جابه الطبيب قال لي أعلم، ولكنني أكحل عينك لترى الطعام الفاسد جيدا فلا تأكله. هو يقول لي الطبيب أنا بغيت نكحل لك عيني غير باش تولي ما تبقاش تاكل الماكله الخايبه وتولي تاكل الماكله المزيانه باش تولي تشوف، راك ما كتشوفش. دابا غندوزو القصة الثانية، الحمامات والسلحفاة. غندويو على الحمامات والسلحفاة. يحكى أن حمامتان جميلتان قررتا السفر والابتعاد عن الغدير الذي عاشتا إلى جانبه طويلا بسبب شح الماء فيه. فحزنت صديقتهما السلحفاة وطلبت منهما أن تأخذهما معهما، أي أن واحد جوج حمامات بغاو يسافروا، ومن بغاو يسافروا من هذيك البلاصة ما بقى فيها لا ما لا والو. وكان الصديق ديالهم صديقة ديالهم واحد السلحفاة اللي هي حزنت بزاف حتى هما غادين. فأجابتهما الحمامتان بأنهما لا تستطيعان الطيران. قالت لهم السلحفاة رحنا ما نقدروش نطيروا. بكت السلحفاة كثيرا ووصلت لهما بأن تجد طريقة لنقلها معهما. مني قالت هذوك الحمامتان قالوا للسلحفاة راك ما تقدريش تطيري معانا باش تمشي. السلحفاة بات كتقول قال لهم وجدوا شي طريقة وخليني نمشيو معاكم. فكرت الحمامات كثيرا وقررتا حملهما معهما، فأحضرت عودا قويا أمسكت كل واحدة منهما به من طرف وطلبتنا من السلحفاة أن تعد على هذا العود حتى تطير بهما. أي طلبت من الحمام جاب واحد العود وطلبت من السلحفاة تبقى حاضة في ذاك العود، والحمامات غيهزوا ذاك العود وغيديوهم. وحذرتهما من أن تفتح فمها مهما كلف الأمر، لأن ذلك سيؤدي إلى سقوطها. وقالت للسلحفاة ما تحليش فمك، إلا حليتي فمك راه غطيحي وغتموتي. وافقت السلحفاة على ذلك ووعدتهما بأن تنفذ ما طلبتها ما طلبوا منها. أي قالت لهم صافي كونوا هانين، ما غنحلش فم من يكونوا غير طايرين غير كونوا هانين. وطارت الحمامتان فوق الغابة إلى أن رأى بعض الناس الحمامتان والسلحفتان فقالوا يا للعجب حمامتان تحملان سلحفاة وتطير بها. ومن صافي هزاتهم وطارت بهم. هما يكونوا غاديين وما يقولوا الناس وما يشوفوا الناس قالوا واش حمامة جوج حمامات هازين واحد السلحفاة.
لم تستطع السلحفاة تمالك نفسها، فقالت وهذيك السلحفاة ما من يداروا بحال هكاك الناس ما قدرش تصبر، وهي تقول واحد الكلام. فقاء الله اعينكم، ما دخلكم انتم، وهي تقول لهم انتم اش دخلكم انتم حاضين. السلحفاة قالت لبنادم انتم اش دخلكم انتم. فسقطت بعد ان افلت العود من فمها وتكسرت اضلاعها، وقالت باكية وهي تطيح من الفوق. ومن طاحت حدوات وهي تطيح من الفوق وتكسرت وتهرس ولا الاضلاع ديالها، وقالت هي كتبكي: هذه هي نتيجه كثره الكلام وعدم الوفاء بالوعد. اي انها زعما علاش وقع لي هادشي، حيت انايا ما وفيتش بالوعد ديالي وفيه الهضره بزاف. دابا غندوزو للقصه المواليه. القصص كندير لكم فيهم عبره. غاندي وفردة الحذاء. القصة سميتها غاندي وفردة الحذاء. يحكى أن أمهات غاندي كان يركض بسرعة ليلحق بالقطار. الأمهات ديال غاندي كانت كتجري بزاف باش تلقى باش تمشي للقطار، والذي قد بدأ بالتحرك، ولكن إحدى فردتي حذاء سقطت أثناء صعودها على متن القطار. أي أن فردة طاحت لها وطلعت القطار، فخلعت فردة حذائها الثانية ورماها قريبا من الفردة الأولى. لأن خاض ديك الفردة وحتى هي لاح حدا ديك الفردة الأولى. فاستغرب أصدقاؤه وسألوه الناس: أنت مالك لحتي الفردة ديك الفردة؟ لما رميت فردة حذائك الأخرى؟ قال لي: علاش لحتي الفردة الأخرى حتى هي؟ فقال غاندي: أردت للفقير الذي يجد الحذاء أن يجد الفردتين كي يكون قادرا على استخدامه. ويقول لهم أنا لحتم باش داك الفقير هذاك المسكين إلا لقى هذيك الفردة ديال الحذاء يلقاه حتى الأخرى، يلقاهم بجوج، ما يلقاش غير وحدة باش ياخذهم. فهو لن يستفيد إن وجد فردة واحدة، كما أنني لن أستفيد منها أيضا. أي أن العبرة من هذه راح إلى الفقير لقى فردة راه ما غيستافدش منها، ولا هو بقات عنده فردة ديال الحذاء راه هو ما غيستافدش منها. لهذا هو خلاهم للفقير باش يستافد منهم، واحسن ليه واخير هو يخليهم للفقير. هذه عبرة جميلة جدا، قصص ذات عبرة اللي كنقول لكم اليوم. الحسود والبخيل. القصة ديال اليوم سميتها الحسود والبخيل. وقف بخيل وحسود أمام ملك. جاو واحد جوج اللي هو واحد بخيل وواحد حسود قدام واحد الملك، فقال لهما: اطلبا أي شيء تريدانه وسأعطي الثاني ضعف طلب الأول. ووقف الأول قال لهم: غير طلبوني، واللي طلب الأول راه غنعطيه. اللي طلب الأول أي واحد طلب شي حاجة، هذاك الثاني راه غنعطيه كثار من اللي طلب الأول. بحال مثلا قال لي يعطيني درهم، هذاك الثاني اللي غيجي يطلب غيعطيه 2 دراهم. لم يكن أي منهما يريد للآخر أن يأخذ أكثر منه. يعني حتى واحد ما بغى يدوي، حتى واحد ما بغى يقول، خاف لا واحد يأخذ أكثر من الآخر. فأخذ يتشاجران يطاولون، هما يبداو يضاربوا العصا، ويطلب كل منهما من الآخر أن يطلب أولا. بداو كيقولوا لبعضياتهم: انت دويت الأول. فقال الملك: إن لم تفعل ما أمركما به قطعت رأسيكما. فقال الحسود للملك: يا مولاي اقلع إحدى عيني. ويقول لي اقلع إحدى عيني. قال لي قال لهم الملك: إلا ما درتوش، إلا ما سكتوش ولا ما قلتوش راه غادي نقطع لكم روسكم. ويقول هذاك الحسود هو يقول: يا مولاي قطع ليا غير قلع ليا غير عيني، سمح حيد ليا غير عيني. هذه عبرة صراحة كنظن فهمتوها، زوينة بزاف عبرة. يعني هذا الحسود حتى ولو باقي ما باغيش ما باغيش يتوب، قال ليه: ما تحيدش لي راسي، ولكن غير حيد لي غير عيني. من قال لي حيد لي عيني يعني راه يعني هذاك الطلب اللي بغاه، يعني الطلب اللي قال لهم هو ما طالبوش. صدق دابا غادي يحيد لي غير عينه. هذا هو الطلب اللي غادي يعطيه هو. باش عارف الحسود راه خايب. الطلب اللي غادي ياخذ دابا هو الطلب اللي قال ليه: طلب نعطيكم اللي بغيتو. دابا الحسود غياخذ غيمشيو غيحيدوا ليه العين ديالو، وهذا هو الطلب اللي مقبله هما متعاشرين عليه. دابا غندوزو القصه المواليه. نعل الملك اي النعله ديال الملك، اي الصباط ولا البلغاء ديال الملك. يقال ان ملكا كان يحكم دوله واسعه وكبيره جدا. اي انه كان واحد الملك كيحكم واحد الدوله كبيره بزاف وواسعه،
وأراد هذا الملك يوما ما أن يخرج في رحلة طويلة. الملك قرر يخرج يدور يتسارى في واحد الرحلة طويلة، مثلا يمشي لواحد البلاصة بعيدة، ولكن قدميه تورمتا والتهمتا خلال الرحلة، لأن الملك ملي كان غادي ضروه رجليه وتورموا ولاو كيضروه مبقاش كيقد يزيد. فقد مشى كثيرا في الطرق الوعرة، حيت مشى في واحد الطرق اللي واعرة بزاف، ولذلك فقد أصدر قرارا ينص على تغطية جميع شوارع دولته بالجلد، وقال لهم من يضربوا داكشي قال لهم غتغطيو جميع الشوارع في المدينة، غديرهم كاملين جلد، ما غنبقاوش نمشيو على مثلا على الحجر. ولكن أحد مستشاريه كان ذكيا، واحد مستشار عنده كان ذكي بزاف، فأشار عليه برأي سديد، أي بواحد الرأي زوين بزاف، وهو وضع قطع صغيرة من الجلد تحت قدمي الملك فقط. فكانت هذه بداية نعل الأحذية. هادشي كيفاش جات الأحذية، أي أنه قال لي بلا ما نفرشوا الجلد في زناقي، ولكن غنديروه لك غير على رجليك انت. هذه هي كيفاش جات هذه كيفاش جات باش ولاو الناس كيلبسوا الأحذية. دابا غندوزو القصة الموالية اللي هي الأحمق والصبي. الجوج اللي هو الأحمق والصبي. يروى أن مغفلا خرج من منزله يحمل على عاتقه صبيا عليه قميص أحمر، لأن واحد المغفل أو لا واحد الأحمق واحد الهبيل خرج من المنزل ديالو وهو كيحمل معاه كيهز معاه واحد الدري صغيور لابس واحد توني أحمر، فمشى به هو غادي كيمشي به ثم نسيه، غادي كيمشي معاه نساه، فجعل يقول لكل من يراه، وغادي كيسول هو نساه، وقال لي غادي كيسول من اي واحد كيتلاقى معاه كيسولو واش ما بانش لك واحد الصبي لابس واحد التوني احمر واحد القميص احمر، ارايت صبيا عليه قميص احمر؟ فقال احدهم، هو يقول لي واحد لعل هذا الصبي الذي تحمله على كتفك. قال لي وقيلا واش ماشي هو هذاك الولد هذاك الطفل او الصبي، واش ماشي هو داك اللي على الاكتاف ديالك؟ ونظر الى الصبي، هو يشوف الصبي وقال له بغضب، هو يشوف هذاك الدري الصغير هو يقول لي بغضب انا ما نقول لك الا تفارقني، هو يسفرس، هو يقول لي توش كنقول لك ما تبقاش تبعد تشو تخليني. عبره جميله. هو كان هزو فوق الاكتاف ديالو ونسى عليه وما بقاش عارف فين نديرو، عاد في الاخر غيعرف باللي راه هو غير فوق الاكتاف ديالو، مع ذلك غيقول لي يقول ليه انت مالك كتمشي وتخليني، انت فين مشيتي وخليتيني، زعما علاش فارقتيني؟ ودابا غندوزو للقصه المواليه اللي هي درهم في الصحراء. هاد القصه سميتها درهم في الصحراء. مر رجل باخر يحفر في الصحراء، انه جا واحد الراجل ولقى واحد كيحفر في الصحراء، فقال له ما بك ايها الرجل ولماذا تحفر في الصحراء؟ ويجي عنده يقول لي اش كدير مالك تحفر في الصحراء، مالك اش باغي علاش كتحفر في الصحراء؟ قال ويقول ليه اني دفنت في هذه الصحراء بعضا من المال. هو يقول لي انا دفنت في الصحراء على الفلوس، دفنت في الصحراء الفلوس ولست اهتدي الى مكانه، ومبقيتش عاقل الى مكان اللي دفنت فيه الفلوس. فقال له، هو يقول لي هذاك الراجل كان يجب ان تجعل عليه علامه. قال قد فعلت. ويقول لي قال لي كان خاصك دير عليه واحد العلامه باش تلقاه. قال لي راه دارت العلامه. قال وما هي العلامه؟ وقال لي شنو هي العلامه؟ قال غيمه في السماء كانت تدلها ولست ارى العلامه الان. قلت لهم كان واحد الغيمه كانت مع واحد الغمامه في السماء كانت كدير عليها الظل، زعما هذيك البلاصه اللي حفرت فيها كانت كان داير عليها واحد شويه ديال الظل، هي العلامه اللي كتمخليها. العبره من هذه شوف دابا هو دار العلامه بالظل بواحد السحابه دار بها هو علامه. عبره زوينه بزاف. دابا غندوزو القصه الموالي اللي هي الاعلان والاعمى. القصه سميتها الاعلان والاعمى. جلس رجل أعمى على رصيف في أحد الشوارع ووضع قبعته أمامه، أي أنه واحد الأعمى مشى للطريق وهو حط الكاسكيطة ديالو ولا إلى غير ذلك حط قدام ديالو، وبجانبه لوحة مكتوبة عليها أنا رجل أعمى أرجوكم ساعدوني. وكتب وحط حدا واحد لوحة طابلو كيقول لهم الله يرحم لكم الوالدين أنا رجل ما كنشوفش عاونوني. فمر رجل
فمر رجل إعلانات بالشارع الذي يجلس فيه الأعمى، ويدوز واحد الرجل كيدير إعلانات، كاين واحد الإعلانات، فوجد أن قبعته لا تحتوي سوى على القليل من الماء. هو يلقى هذاك، هو يدوز هذاك من الإعلانات، هو يلقى هذيك القبعة ديالو وهذاك الكاسكطة ديالو فيها غير شوية ديال الماء، عفوا على القليل من المال. فوضع بعض النقود في القبعة ويحط واحد شوية الفلوس في هذيك القبعة، ثم ودون أن يستأذن الأعمى وبلا ما يقول الأعمى حتى حاجة، أخذ اللوحة التي بجانبه وكتب عليها عبارة أخرى، ثم أعادها إلى مكانه وغادر. هو يعود يشد ديك اللوحة ويعود يكتب عليها، كتب عليها ويعاود يرد لهذاك مول سميتو هذاك الأعمى. عبرة زوينة. دابا غندوزو للحكاية الموالية، هي حكاية النسر. دابا كان حكاية النسر، كان هناك أنثى نسر تعيش على قمم إحدى الجبال، وتضع عشها على واحدة من الأشجار المنتشرة على ذلك الجبل. أي أنه كانت واحد النسرة وعندها واحد الوليدات ودايرهم في بالعش ديالها ودايرهم في واحد الجبل. وفي يوم من الأيام بادت أنثى النسر 4 بيضات، أي أن ديك الأنثى دارت 4 البيضات، إلى أن زلزالا عنيفا هز الجبل، فسقطت إحدى البيضات من العش ثم تدحرجت إلى الأسفل حتى استقرت في قن للدجاج، لأن طاحت واحد البيضة من هذاك الحش، جات واحد العاصفة قوية طاحت هذيك البيضة ومشات بقات غادا كتدحرج، من طاحت وصل غير عاد واحد الدجاجة، فأخذتها إحدى الدجاجات واحتضنتها حتى فقست وخرج منها نسر صغير. بقات ديك الدجاجة كدير حتى فقست عندها وخرج منها واحد النسر صغير. ربت الدجاجة فرخ النسر مع فراخها، فبدأ يكبر مع فراخ الدجاج ويتعلم معها، وطوال هذا الوقت ظل يظن أنه دجاج، وهذا الوقت كامل اللي بقى كان دائما كيسحب هذاك النسر أنه دجاجة. وفي أحد الأيام كان النسر الصغير يلعب مع الفراخ الدجاجة في الساحة، فرأى مجموعة من النسور تحلق عاليا، فتمنى لو أنه يستطيع الطيران مثلها، لكن الدجاجة بدأت بالسخرية والاستهزاء منه، لأن ديك الدجاجة أمه بدات كتستهزئ منه، قالت لي واش تهبيل، واش تطير تماك نسر. وقالت له إحدى الدجاجات وتقول لي واحد دجاجة واحدة أخرى، أنت دجاجة ولن تستطيع التحليق كالنسر. قالت له أنت دجاجة ماشي نسر، واش أنت مالك؟ وحزن النسر الصغير كثيرا، ويحزن هذاك النسر الصغير، قال أنا بغيت نطير، ولكن استسلم ونسي حلمه بالتحليق في السماء، وبقى هو ينسى الحلم ديالو، مشى ومبقاش باغي كاع يحلق في السماء. ولم يلبث أن مات بعد أن عاش حياة طويلة كحياة الدجاج، وبقى بحال هكاك حتى مات وعاش حياة بحال ديال الدجاجة. لهذا أهم حاجة ما تدوش على الناس اللي حداكم، وما تسمعوش الناس اللي حداكم، دائما حافظوا ودائما بقوا مستمرين وما تفقدوش الأمل، ودائما بقوا محافظين على الحلم ديالكم ومستمرين فيه، وما تسمعوش الناس الدجاجات الآخرين. ولهذا ومن يسمع الدجاجات الآخرين استسلم وما بقاش باغي كاع يطير، وحتى الحلم ديالو تلاشى في الطيران في السماء، رغم انه من السهل باش يطير، لانه هو نسر. قصة جميلة ومعبرة جدا باش ما تفقدوش الحلم ديالكم. دابا غندوزو القصة الموالية اللي هي مصيدة الطموح. القصة سميتها مصيدة الطموح. في يوم من الأيام ذهب صيادان لاصطياد الأسماك، اصطاد أحدهما سمكة كبيرة الحجم، أي واحد جوج ديال الصيادة، مشاو واحد فيهم صيد سمكة كبيرة بزاف فوضعها في سلته وقرر العودة إلى البيت. هذاك اللي لقى هذيك السمكة قرر باش يرجع، قال غنرجع للدار، بركة عليا، دايره سمكة كبيرة الله يجعل البركة. فسأله الصياد الآخر إلى أين أنت ذاهب؟ فأجاب سأذهب إلى البيت فقد اصطدت سمكة كبيرة. هو يقول لي حتى هذاك اللي معاه قال لي فين غادي؟ قال لي أنا غنمشي بحالي، بركة عليا، راه صيدت السمكة كبيرة الله يجعل البركة اليوم. فرد الرجل إن من الأفضل اصطياد سمكة أكثر. فسأله صديقه ولما علي فعل ذلك؟ ويقول لي علاش أنا غنبقى معاك؟ قال لي لا راه خاصك تبقى باش تصيد بزاف ديال الحوت. قال لي علاش غنبقى معاك تنصيد بزاف ديال الحوت؟ أنا صيدت حوتة كبيرة. فرد الرجل لأن عندئذ تستطيع بيع الأسماك كيف السوق. قال لي راه تقدر دابا حتى لا كان عندك الحوت بزاف عادي يمكن لك تبيعيه في السوق، راه ما يمكنش لك تبيع غير حوته وحده واخا كبيره في السوق. سأله صديقه ولماذا أبيع الأسماك؟ وقال لي علاش أنا أصلا غنبيع هاد الأسماك؟ قال لكي تحصل على نقود أكثر. فسأله صديقه ولماذا أفعل ذلك؟ يقول لي علاش غناخذ بزاف ديال الفلوس، وعلاش أنا ما باغيش بزاف ديال الفلوس. فرد الرجل لأنك
عندها تستطيع ادخاره وزيادة رصيدك في البنك. قال لي حيت لا جبتي الاسماك بزاف وبعتي بزاف راه غادي يوليو عندك فلوس بزاف وغتولي عندك واحد رصيد مهم في البنك. فسأله لماذا افعل ذلك، وقال لي علاش غندير ذلك. فرد الرجل كي تصير غنيا. قال لي باش تولي لاباس عليك، باش تولي عندك فلوس. فسأله صديقه وماذا افعل عندما اصبح غنيا. قال لي ومن غادي نولي لاباس عليا واش غندير هذيك الساعة. فرد الرجل قال لي هذاك اللي ما صيد والو تستطيع عندها في أحد الأيام أن تستمتع بوقتك مع زوجتك وأبنائك. قال لي إلا وليتي تبقى غني راه غاديك الساعة غتولي فرحان مع ولادك ومع مراتك ومع الأحباب ديالك. فقال له الصديق العاقل، هو يقول لي هذاك اللي لقى ديك السمكة الكبيرة، وهذا ما أفعله الآن بالضبط. قال لي هادشي اللي كندير دابا أنا، ولا أريد تأجيله حتى يضيع مني عمري. قال لي أنا ما غنبقاش زعما نصيد بزاف ونضرب تماره ومعذب. قال لي انا صيدت السمكه الكبيره بارك عليا، غنمشي نبيعها بالزربه وغنمشي عند الاحباب ديالي وغنفرح معاهم وغنشاط معاهم، ماشي غنبقى بارك نهار كامل وفي الليل ملي غنجي ما غاديش ندوي مع الاحباب ديالي وغادي غير نعس وها هو داز نهار وغيبقى دائما بحال كل نهار حتى نبقى نقول غنولي لاباس عليا في الاخر. غادي نلقى العمر ديالو مشى. هذه عبره هي مزيانه ومهمه، خاص كل واحد يديرها في بالو. وما تنساوش ديروا جيم اشتراك في القناه ليصلكم كل جديد. وإلا عجبتكم قولوا لي شكون اكثر وحده عجبتكم في هذا القصص، خليوها لي في كومونتير. وإلا عجبتكم هاد القصص باش نبقاو نستمروا نديروها.